تحسن عنتر. قبل لا نختم بختم ببيات، انا يوم شفت الخيل، انا اللي فتره ما شفت الخيل، جالسين ننقل من مربط المربط وجالسين نجهز مربطنا الثاني، فلي فتره وانا ما ادري عنها، فيوم شفنا الخيل حنيت لها. فقول طبعا هي القصيده بعيده عن الخيل لكنها قصيده شاعريه شوي. قول: تهادت نسمة الصبح العليل وخالطت عطرك، وخالط نور وجهك نور شمس الصبح، وأحياني بعد ما مت في غيابك حييت اليوم في صدرك، بعثتيني من قبور الخيال اللي تعراني، وزعل كلي على مدري ولا مدري، ومنتظرك على باب الزمن شايل صورك وباقي أحزاني، وزعل كلي على مدري وانا مدري، ومنتظرك على باب الزمن شايل صورك وباقي احزاني، لكني عاذرك يلي بدون تقول وش عذرك، عذرتك حب سامحتك وانا المخطي، وانا الجاني عذرك ليه ما عذرك، وانا اللي من على خبرك حملت اللي علشانك، ما هو باللي علشاني تحملت العذاب اللي عشانه قيل يا صبرك، وانا صابر عشان اللي مشى في وسط شرياني، انا كافحت لجلك ما تعبت وقلت يا عسرك أحبك، وانت تشوفين حبك وين وداني، تحملت العذاب اللي عشانه قيل يا صبرك، وأنا صابر عشان اللي مشى في وسط شرياني، أنا كافحت لأجلك ما تعبت وقلت يا عسرك أحبك، وانت تشوفين حبك وين وداني. قول: أنا لا بجيت، أنا ما رحت من دونك، أنا مريت من عبرك، أنا مقفيت من دونك، أنا ما رحت من دونك، أنا مريت من عبرك، أنا مقفيت من قلك. يقول: أنا مقفيت ثابليث ما ضيعها بس مشاعر. أي والله أنا عايم فيها وضيعت، لكن يقول المهم الآخر القصيدة القصيدة طويلة لكنها توصف مشاعري اتجاه الخيل حاليا. قصيدتك عندي بعد بيتين مشبه تشبيه.